باش ما نعملش مشكلة في الماء. It's okay. C'est la nature du croco. خاطر احنا تو الناس الكل presque ما يعرفوا les reptiles و surtout donc les bêtes à sang froid. Normalement pas que par besoin thermique. هذوما حيوانات ذوات دم بارد، يعني درجه الحرارة نتاع البدن نتاع ça dépend toujours، يعني ديما مرتبطة بال milieu extérieur، يعني مش هم يتحكموا فيها. مثلا هذوما كاو نعطيك احنا exemple، نحطوهم في 7.2 degrés pendant une journée vont être immobilisés. هذوما يعني درجه حرارة نتاع بدنهم ما نجموش يتحكموا فيهم. هذا كلام نشوفه احنا التمساح يمشي من بلاصة تو كما تو خاطر في جويليا والطقس سخون تشوفهم اكثر يمشوا للماء ولا للظل. نجوا احنا في ال période نتاع الشتاء تولي العكس، نشوفوا la majorité كل يخرجوا كان على ولا رمل ويتشمسوا. هذوك اللي يبدا حال فمه تو يا ناس خاطر on dirait يشوفوهم on dirait empaillé ولا plastique، mais c'est pas le cas. هي c'est le même principe que les chiens، يعني يحل فمه باش يعمل ventilation و surtout باش يعدل درجه الحرارة الداخلية. شنو الطريف؟ ياسر طريف. طريف مثلا احنا جاد يعني ليبي يسمع بجزيره التماسيح ماشي باله، يعني اللي جزيرة نعملوا croisière. انا جاي في ال billetterie وقال نحب زورق انا والعائلة، ما ثمناش نشوفوها تطلع احنا ساعة على les barrières تحب ترمي n'importe quoi، يطيشوا دبابز بلاستيك وكاغط. حتى ثم يجي تحكي معي يسال على مامادو وين، ساعة نقول مش عارف. هذيك رحله جيت خاطر انا يعني ناخذ congé normalement اثنين وثلاثة، جو هما نهار الاثنين مامادو congé، عملوا اعتصام رجعوا من غدوه، قال لك لازم كان مامادو هنا. ان شاء الله رمضانكم مبروك، ان شاء الله تونس لاباس.